سلام سلام فتواتن كبرانن أما العالم تركه نيشان اللي بيتسا ببزلهم هو سلامكم بزحترف في بلالي انكو عدما نافشان علي بسلام مساقم نايلو معنتي علتاو شرفي زخوون كعني كم تلومد بسألي معداقا ويكعا بحاوالا نولو إلوون بنا إتيوبيا نقد بانكي كمون بالعلمات أن زشرفا نايقلي بانكتات إن من ينزل حابيرنا كرينا سكعبي تفزعما نختكتاتلو بآخرة تعدم نشان علي حدش تزخونكم سبسكرايب نبرا زخونكم كعا لايك شير نقوركم نختبرتاتعني بتحتنا يلاو لايك شير نتكور لي كابلبي إنا مسكن كيا لما عنتي يكاتي تعسرتا ويكعا فبراير 10 شوعته زرزر هاجرات كمني أمريكا دولار يورو سويس فرانك أستراليا دولار كندا دولار تشاينا يوان باوند سترلينج يونايتد عرب أميريت درهم سعودي عرب ريال كويت دينار ومان جوردان بحرين وزت زبالينا هري سنة زانحيت سنة مكتتال بمجمرة أنريو ني أمريكا دولار يكون ني أمريكا دولار بنا إثيوبيا نقد بانكي 151 قرش الناتوي 6 سنتيمن كشرف كلو 100 دولار 15,000 حدا 260 يمزلو مالتيو دولار بناي وقاقن بانكي 253 قرش ناتوي 4 سنتيمن كشرف كلو 100 دولار 15,340 يمزلو دولار بناي إثيوبيا بلاك ماركت ويكعا بحوالا 239 قرش ناتوي 9 سنتيمن كشرف كلو 100 دولار 19,390 يمزلو دولار بناي قلي بنايجي بيرو ب277.00 سنتيم كشرف كلو 100 دولار 10,700 بتشاي مزلو قصيلنا نريو يوريك خون يورو بنا إثيوبيا نقد بانكي 276 قرش ناتوي 51 سنتيمن كشرف كلو 100 يورو 17,651 قرش مزلو يورو بنا وقاقن بانكي 283 قرش ناتوي 15 سنتيمن كشرف كلو 100 يورو 18,315 قرش مزلو يورو بنا إثيوبيا بلاك ماركت في كعبة حوالا 329 قرش ناتوي 51 سنتيمن كشرف كلو 100 يورو 22,951 قرش يمزلو مالتيو قصيلنا نريو يورو بنايجل بيرو 301 قرش ناتوي 4 سنتيمن كشرف كلو 100 يورو 20,140 وعيلالو مالتيو قصيلنا نريو ناي سويس فرانك يكون ناي سويس فرانك بنا إثيوبيا نقد بانكي 284 قرش ناتوي 95 سنتيمن كشرف كلو 100 ناي سويس فرانك 10,495 قرش يمزلو ناي سويس فرانك بناي وقاقن بانكي 299 قرش ناتوي 65 سنتيمن كشرف كلو 100 ناي سويس فرانك 19,965 قرش يمزلو ناي سويس فرانك بناي إثيوبيا بلاك ماركت ويكعا بحوالا 351 قرش ناتوي 95 سنتيمن كشرف كلو 100 ناي سويس فرانك 25,195 قرش يمزلو قصيلنا نريو ناي كندا دولار يكون ناي كندا دولار بناي إثيوبيا نقد بانكي ب207 قرش ناتوي 51 سنتيمن كشرف كلو 100 ناي كندا دولار 10,751 قرش يمزلو ناي كندا دولار بناي وقاقن بانكي ب212 قرش ناتوي 68 سنتيمن كشرف كلو 100 ناي كندا دولار 11,368 قرش يمزلو كندا دولار بناي إثيوبيا بلاك ماركت في كعا بحوالا 242 قرش ناتوي 10 سنتيمن كشرف كلو 100 ناي كندا دولار 14,310 يمزلو مالتيو قصيلنا نريو ناي أستراليا دولار يكون ناي أستراليا دولار بنا إثيوبيا نقد بانكي 98 قرش ناتوي 7 سنتيمن كشرف كلو 100 ناي أستراليا دولار 9,870 يمزلو ناي أستراليا دولار بناي وقاقن بانكي ب208 قرش ناتوي 65 سنتيمن كشرف كلو 100 ناي أستراليا دولار 10,865 قرش يمزلو ناي أستراليا دولار بناي إثيوبيا بلاك ماركت ويكعا بحوالا 236 قرش ناتوي 84 سنتيمن كشرف كلو 100 ناي أستراليا دولار 10,300
684 ቅርሽን ይመጸሎ قصيلنا نريو ناي تشاينا يوهان يكون ناي تشاينا يوهان بناي إثيوبيا نقد بانكي 21 قرشن نت 0.6 سنتيمن كشرف كلو 100 ناي تشاينا يوهان كلتشحن 1.6 يمزلو ناي تشاينا يوهان بناي وقاقن بانكي 24 قرشن نت 4 سنتيمن كشرف كلو 100 ناي تشاينا يوهان كلتشحن 440 يمزلو ناي تشاينا يوهان بناي إثيوبيا بلاك ماركت ويكعا بحوالة 28 قرشن نت 0.5 سنتيمن كشرف كلو 100 ناي تشاينا يوهان كلتشحن شومنت 205 قرشن يمزلو مالتيو بمقصال نريو ناي انجليز باوند سترلينج يكون ناي انجليز باوند سترلينج بناي إثيوبيا نقد بانكي ب298 قرشن نتوي 35 سنتيمن كشرف كلو 100 باوند سترلينج 19,835 قرشن يمزلو باوند بناي وقاقن بانكي 209 قرشن نتوي 41 سنتيمن كشرف كلو 100 باوند 20,941 قرشن يمزلو باوند بناي إثيوبيا بلاك ماركت ويكعا بحوالة 363 قرشن نتوي 61 سنتيمن كشرف كلو 100 باوند 26,361 قرشن يمزلو باوند بناي قل بيرو 226 قرشن نتوي 35 سنتيمن كشرف كلو 100 باوند سترلينج 22,635 قرشن يمزلو مالتيو سكاب حزي كنريو زنحنا ناي أوروبا هاجرات يمثل نيرو قصيرنا نريو عني ناي عرب هاجرات يكون قربنا من عرب هاجر مسكارنا لايك زيك وركم لايك شار انك وركم أبرتات عني مالتيو دقع بيدوي معري ناي كويت دينار بناي إثيوبيا نقد بانكي 484 قرشن نتوي 6 سنتيمن كشرف كلو 100 ناي كويت دينار 460 كشرف وعيلالو ناي كويت دينار بناي أوروبيا بانكي 500 نتوي 4 سنتيمن كشرف كلو 100 ناي كويت دينار 5,024 يمزلو ناي كويت دينار بناي إثيوبيا بلاك ماركت ويكعا بحوالة 632 قرشن نتوي 9 سنتيمن كشرف كلو 100 ناي كويت دينار 63,390 يمزلو مالتيو قصيلنا نريو ناي يونايتد عرب أمريت ويكعا ناي دبي درهم ناي دبي درهم بناي إثيوبيا نقد بانكي بناي إثيوبيا نقد بانكي 41 قرشن نتوي 26 سنتيمن كشرف كلو شحناي دبي درهم 41,26 قرشن يمزلو ناي دبي درهم بناي أواش بانكي 44 قرشن نتوي 10 سنتيمن كشرف كلو شحناي دبي درهم 44 شحن 10 قرشن يمزلو ناي دبي درهم بناي إثيوبيا بلاك ماركت ويكعا بحوالة 52 قرشن نتوي 47 سنتيمن كشرف كلو شحناي دبي درهم 52 شحن 47 قرشن يمزلو مالتيو قصيرنا نريو ناي السعودية عرب ريال يكون ناي دبي درهم بناي قل بيرو 47 قرشن نتوي 5 سنتيمن كشرف كلو شحناي دبي درهم 24 شحن 5 قرشن كشرف وعيلالو قصيرنا نريو ناي سعودية عرب ريال يكون ناي سعودية عرب ريال بناي قل بيرو 45 قرشن نتوي 35 سنتيمن كشرف كلو شحناي سعودية عرب ريال 45 شحن 35 قرشن يمزلو مالتيو ناي سعودية عرب ريال بناي إثيوبيا نقد بانكي 4 قرشن نتوي 41 سنتيمن كشرف كلو شحناي سعودية عرب ريال 4 شحن 41 قرشن يمزلو ناي سعودية عرب ريال بناي أواش بانكي 34 قرشن نتوي 55 سنتيمن كشرف كلو شحناي سعودية عرب ريال 34 شحن 55 قرشن يمزلو ناي سعودية عرب ريال بناي إثيوبيا بلاك ماركت ويكعا بحوالة 51 قرشن نتوي 56 سنتيمن كشرف كلو شحناي سعودية عرب ريال 51 شحن 56 قرشن يمزلو مالتيو قصيلنا نريو ناي أومان ريال يكون ناي أومان ريال بناي إثيوبيا بلاك ماركت ويكعا بحوالة 504 قرشن نتوي 0.5 سنتيمن كشرف كلو 100 ناي أومان ريال 5 شحن 405 قرشن يمزلو
ቀፂልና ንሪኦ ናይ ጆርዳን ዲናር ይትኸውን ናይ ጆርዳን ዲናር ብናይ ኢትዮጵያ ብላክ ማርኬት ወይ ከዓ ብሓዋላ 270 ናይ ጆርዳን ዲናር ብናይ ኢትዮጵያ ብላክ ማርኬት ወይ ከዓ ብሓዋላ 273 ቅርሽን ነጥቢ 40 ሳንቲምን ክሸረፍ ከሎ 100 ናይ ጆርዳን ዲናር 27340 ይመፀሎ ማለት እዩ። ቀፂልና ንሪኦ ናይ ባህሬን ዲናር ይትኸውን ናይ ባህሬን ዲናር ብናይ ኢትዮጵያ ብላክ ማርኬት ወይ ከዓ ብሓዋላ 514 ቅርሽን ነጥቢ 25 ሳንቲምን ክሸረፍ ከሎ 100 ናይ ባህሬን ዲናር 51,425 ቅርሽን ይመፀሎ። ናይ ሎማዓንቲ ዕለታዊ ሸርፊ የካቲት 10 ወይ ከዓ ፌብሩዋሪ 17 ከምዚ ይመስል ነይሩ ማለት እዩ። ደቂ ዓበይቲ ወይ ማዕረይ ንስኹም ከ ብክንደይ ተሽርፍዎ ኣለኹም ንዝብል ደሞ ሓሳብ ርእይቶኹም ኣብ ኮሜንት ፀሓፉለይ። ብፍላይ ስዑድ ትርከቡ ኣሕዋተይ ክንደይ ትሕውልዎ ኣለኹም ንዝብል ኣብ ኮሜንት ፀሓፉለይ እና ደቂ ዓበይቲ ወይ ማዕረይ እስካብ ቪድዮ ፍጻመ ንስተኸታተልኩምኒ ካብ ልቢ እናመስገንኩ እየ። ላይክ ሸር ሰብስክራይብ ምግባር ደሞ ኣይትረስዑ ክብራት ኣሕዋተይ እና ፈጣሪ ካብቲ ንሰምዖ ዘለና ዘፍርሕ ናይ ኩናት ድባብ እግዚአብሔር ኣምላኽ ናብ ሰላም ይቀይረልና። እውነት ነበርያ ይገበረልና ብጣዕሚ ዘፍርሕ ብሰራዊት ብቦምብታት ብታንክታት እናተሓፂርና ነራና ኣብ ስደት ዘለኹም ጸሎት ግበሩ። እንግዲህ እግዚአብሔር ኣምላኽ ምሕረቱ ክልእኸልና ትዝኒዮ ናይ ውግእ ድባብ ወይ ከዓ ናይ ውግእ ደመና እንጸላልዩ ዝኒሆ እግዚአብሔር ኣምላኽ ናብ ሰላም ክቅይሮ ኩሉ ብሰላም ክፍትሐልና ፈጣሪ ሓግዘና። ጸሎት ግበሩ ስደት ዘለኹም እና ደቂ ዓበይቲ ወይ ማዕረይ እስቲ ንዓይ እውን ላይክ እናገበርኩም ኣበረታትዑኒ። ናብ ብጣዕሚ እየ ዝፈትወኩምን ዘኽብረኩምን ሰሰናዩ ባይ ባይ